بابا؟ شو كأنك انصدمت مو هيك؟ ما عجبك الخبر؟ مرحبا بابا، أنا بكون بنتك. كنت عايشة مع الماما، أنا ما كنت عرفانة إنه أنت بتكون أبي. لمبارح لعرفت هالشي، ما بعرف ليش كنت مفكر إني ميتة، بس أنا مو ميتة، أنا معك قريبة منك. أنا اشتقت لك كتير بابا، ودائماً رح كون مشتاقت لك كتير. هلأ أنا لقيتك وما رح أتركك أبداً. أنا بحبك بابا، من بنتك نيتيا. شو قصد البنت بهالحكي؟ أنا بقصد بحكي إنه هو بيكون أبي أنا. عن شو أنت عم تحكي هلا؟ أنت بنتي؟ بنتي أنا؟ إيه أنا عرفت وقت شفتك بالصورة أنت والماما مع بعضكم. شوف، هي هي أمي الحلوة. نيتيا، شبك؟ هي بنت نياتي؟ وهذا الحلو بيكون بابا.